ومن أعرض عن ذكري ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. والله يا شيخ بدر، والله يا أحبابي، في آية في سورة طه إذا عملنا بها لا نشقى في الدنيا، لا نضل في الدنيا ولا نشقى يوم القيامة. إيش الآية؟ واحد من أهل البحرين، طبعا لما نقرأ الآية أذكر لكم القصة. الله عز وجل يقول: فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى. يقول ابن عباس: تكفل الله لمن قرأ القرآن وعمل به بأنه لا يضل في الدنيا ولا يشقى يوم القيامة. من تمسك بهدى الله لا يضل في الدنيا ولا يشقى يوم القيامة. ماذا قال بعدها ربي؟ ومن أعرض عن ذكري ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. واحد من أهل البحرين سمع هذه الآية في الانستغرام عندي، ها يا إخواني، طبعا هذه الآية جزء من الآية: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا. دق علي هذا البحريني قال لي: أنا 24 سنة مدمن كحول. 24 سنة 24 سنة مدمن كحول. أبشرك أنا هداني الله عز وجل بسبب هذه الآية. قال: هذه الآية كانت تحكي واقعي. والله قلت له: ترى هذه الآية قبل أن تحكي واقعك كانت تحكي واقعي. الله أكبر. هذه الآية كانت سبب هدايتي أنا. الله أكبر. والله العظيم هذه الآية: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا ونحشره يوم القيامة أعمى قال رب لم حشرتني أعمى وقد كنت بصيرا قال كذلك أتتك آياتنا فنسيتها وكذلك اليوم تنسى. هذه الآية كانت تحكي واقع منصور السالمي قبل الهداية. تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. Don't forget to subscribe us and to enable notifications.